السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ثالث مرة بسجل فيديو يا جماعة وانا برا. احاول ان انا نفسي اصور فيديو كده واحط فيديوهات جميلة وصور جميلة بتاعت الفلسطينيين بقى والفيران والخنازير التانيين، القردة والخنازير دول هم مقصورين. طبعا شفت فيديو جميل الصبح عن ان هم قاصرين امرأة وولادها الاثنين. طبعا فضلت تعيط وتبكي ويقول لها ما تخافيش، احنا عندنا انسانية وعندنا كرامة، نعرف يعني ايه ست وعندها اولاد، مش هنعمل لك حاجه، وركبوها ومشوها. طبعا ده المسلمين، هي دي المسلمين اصلا. بس طبعا ما عنديش الوقت وما عنديش، فقلت والله اصور لكم وانا هنا وانا بدور كتير على يا ريت اللي يعرف يا جماعه اعلام فلسطين او الاعلام بتتباع فين. انا بشوف الاعلام الاوروبيه كتير بتتباع، برضو المغرب والجزائر وتونس الكلام ده كله بشوفهم برضو في اماكن بيتباعوا، بس العلم المصري وفلسطين مش لاقيه. يعني نفسي الاقي، يا ريت اللي يعرف فين بتتباع يا ريت يقول لي. دي اول حاجه. تاني حاجه ان شاء الله يا جماعه خدوا بالكم، تحرير فلسطين، تحرير القدس، دي من علامات القيامة، يعني دي علامة من علامات القيامة عشان تبقوا عارفين. فيا ريت الناس اللي ماشية في التوت عمال بتبيع ضميرها وبتبيع شرفها وبتبيع كله عشان خاطر فلوس ودولارات، حاجات مش بناخدها معانا. فيا ريت تفوقوا وتصحوا يعني يا جماعة. ان شاء الله يا رب، والله العظيم لحاجات تفرح، يعني حاجات تفرح. طبعا هتطلع ناس كتير من الناس اللي هم بتوع ايه الدين وانا اقول فاهمين عارفين طبعا انتوا دول. وطبعا المنتشره اللي هي بتاع ليلى عبد اللطيف دي اللي بتقول دي يا جماعه واحده بتقرا من الورق، هيحصل زلزال، هيحصل كذا، هيحصل كذا. كل الحاجات دي مدبره. سمعت برضو ان هم هيفصلوا النت عن العالم علشان في تلقيح هيجي. بما انه اخبروا الناس والناس عرفت معلومه زي دي، يعني الحاجه دي هم فاكرين الناس طبعا غبيه زيهم، يعني فهم الاغبياء طبعا عايزين يعملوا المليار الذهبي تقريبا، يعني عايزين ينقصوا العالم كله. طبعا هيبداوا بالعالم، الدول العربيه، الدول الاسلاميه، الدول الافريقيه طبعا اللي هم شغالين نهب فيها طبعا، مش مخلين فيها حاجه يعني. ويعملوا الموضوع ده. طبعا احنا دخلنا في مواضيع كتير، انا كان نفسي اصور بس والله ما عندي الوقت. انتوا شايفين انا واحده بقالي 4 سنين على يوتيوب وداخلها وشهر 3 هدخل في شهر 5 سنين ما كملتش والله يا جماعه. كل ما بوصل لل1000 ساعه بتحصل اي حاجه. عارفين 752 ساعه كل ما بنزل فيديو بدخل الاقيها ما زادتش حتى ساعه واحده. والله العظيم والله العظيم لاي فيديو اقسم بالله. يمكن في فيديوهات كتير مش عايزه اقول اسماء لناس ان انا بتفرج، والله العظيم الفيديو بيعدي قبل ما اكتب كومنت، والله والفيديو بيخلص. دلوقتي بقالي ومفروض ان واحده زي مثلا يعني بقالي مثلا زي ما قلت لكم 4 سنين وما دخلتش لسه في ال1000 ساعه. تخيلوا يعني لكم انتوا تتخيلوا. وطبعا لا عمري هدخل هقول لوحده ليه انت ما بتجيش ولا انا واحد اي واحده بشوف اشعارها بدخل. والله والله لا في كتير كومنتات فيديوهات بتعدي كتير وما بكتبش عليها كومنت. بس ده اللي كنت عايزه اقوله. تاني حاجه بالنسبه للناس اللي احنا بقينا بنشوف اللي احنا المفروض بقينا في اخر الزمان من ازمه كورونا والازمات اللي حصلت دي، المفروض تخلي الناس تخاف وتقول خلاص فيروس مثلا خلى العالم كله يخاف وخلنا في بيوتنا والعابنا وناس ماتت وناس دي ودي. المفروض نخاف ونبطل نعمل. بالعكس سبحان الله يا رب، يعني سبحان الله وربنا يدينا. وفي الاخر يقول لك طب احنا ربنا ليه بيخلينا نعمل المعصيه لما هو هيعذبنا في الاخر. طبعا انا واقفه هنا في ها هناك جرتوكسي، يعني مش بعيد 5 دقايق ماشي. طبعا انا مستنيه هنا. يا جماعه فين التخلف والغباء بتاعكم؟ يعني ما ربنا ميزنا الحيوانات بالعقل، يعني ربنا ميزنا الحيوانات بالعقل. عندنا عقل وربنا ادانا اختيار. يعني الواحد لما حد يقول لك مثلا قدامك كاس خمره وكاس ميه وانت تختار الخمره، فدي مشكلتك انت يعني، لان ربنا ميزك بالعقل. وربنا قال لما انا اديك واقول لك شروطي مثلا كذا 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 كذا، واقول لك لازم تعمل كذا ولازم يكون عندك امانه وصدق ونظافه وكذا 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 في الشغل يعني بتاعي، فانت تروح ما تعملش ولا اي حاجه من دول. لما اجي اعاقبك تقول لي مالكش حق وانا فين؟ اي منطق، اي كلام. نرجع بقى لمرجوعنا لموضوع انه اللي طالعين دايما يقولوا ان ازاي الفلسطينيين اسرين امرأة وازاي ماسكينها وازاي وفين الاسلام وفين وكذا وكذا وكذا. والله العظيم يعني انتوا دلوقتي صحيتوا لما شفتوا واحدة اسرائيلية مقصورة ومش هيعملوا لها حاجة اصلا، ومقصورة دي ارجعوا للدين قبل ما ترجعوا. مقصورة دي بتحارب، مش واحدة قاعدة زي الفلسطينيين اللي كانوا بياخدوهم كده ويقولوا لهم تعالوا بيأسروهم وبيشدوا لهم الحجاب وبيعملوهم وبيضربوهم وبيموتوهم عادي كأنهم يعني فيران معدية في الشارع. لا،
دي واحدة ماسكة سلاح وبتحارب، يعني انت لو ما أسرتهاش هتموتك، فدي يجوز عليها أحكام الحرب. ما فيش حاجة اسمها دي ست وراجل، لا دي ماسكة سلاح فتتحاكم زيها. طالعين بقى يقول لك ازاي ودي ست ومش ست ومش ست. طب ما لما كانوا بيأسروا الفلسطينيين واللي بيحصل في الدول الأوروبية من اللي بيموت المحجبات واللي بيشد الحجاب واللي بيضرب واحد، خنق واحدة بالحجاب وواحد ضرب واحدة في الحجاب وواحد ضرب واحدة تانية بالسكينة في الأتوبيس قدام الناس، ودي ما شفتهمش، ما عدوش عليكم خالص. يعني بصراحة حاجة مش عارفة أقول إيه والله العظيم. يعني حسبي الله ونعم الوكيل. بس خليكم تبعوا ضميركم زي الشيوخ يا جماعة، زي الشيوخ اللي طالعين دلوقتي موضة، اللي بيبيعوا طبعا ضميرهم عشان خاطر الفلوس، يعني بيبيعوا دونهم. نفسي أعرف أنا دلوقتي واحدة يعني عارفة إنه عارفة إنه مثلا إن أنا لو عملت سرقت أو نصبت أو عملت أي حاجة، عارفة إن في عقاب وفي آخرة وإنها تحاسب وإن ما فيش مفر. يعني زي اللي بيأذوا دول، اللي بيأذي زي مثلا الحما لما بتأذي مرات ابنها وتعمل ما فكرش ان ممكن كما تدين ما تعرفش حاجه اسمها كما تدين وتدان. يعني مش عارفه اقول. يعني حسبي الله ونعم الوكيل. الناس دول اللي بيبيعوا مش عارفين ان هم، ولا هم فاكرين ان الدين مثلا هنعمل يلا نعيش الدنيا بقى وقبل ما نموت بساعتين بقى نقول اشهد ان لا اله الا الله ونصلي ونصوم عشان نبقى صايمين على البتاع. ما لو كانت كده ما كان بقت سهله، ما كانت بقت سهله والله. كان الناس كلها والحمد لله ان ربنا ما علمش اي حد بعد موته هيموت امتى وهيموت ازاي. والله لو كانت الناس هتعرف لكانت الناس كلها سرقت وشربت خمر وزنا وقتل وكل ما تتخيلوا من المحرمات. تقول طب انا هعيش الدنيا طالما انا عارف امتى هموت، قبل ما اموت بساعتين، قبل ما اموت ب10 ايام، باسبوع هموت واعمل كذا وكذا وكذا. المهم عشان الموضوع طارت، انا كنت واقفه هكلم لكم الموضوع كتير. كنت واقفه هنا طبعا زي ما انتم شايفين محطه الاتوبيس هنا 29 اهو واقف لكم. انا باخد 29 عشان هو اللي بيروح سانتيبو، انما انتم شايفينهم دول 220 و211 و421 دول كلهم بيعدوا سانتيبو بس بيلفوا كده يعني التوكسي قصدي، ما بيروحوش. فانا طبعا المفروض ان الاتوبيس هيعدي هنا. طبعا واحده شافتني، كنت واحده واقفه هنا وواحد ورا. انا اشوف واقفه دلوقتي ورا كمان هو الناحيه الثانيه اللي هناك، فهي جايه من هنا مش شايفاه. فكان انا لوحدي بقى عدت منين؟ عدت من المكان ده. المكان ده بيعدي منه اتوبيس كام؟ اتوبيس 25 اللي هو بيلف كده وبيمشي. 25 اللي انا باخده برضو، بس اذا ما قلت لكم ان هو ممكن اخده، ممكن هوصل على الميعاد، بس ما اضمنش ممكن ما يتاخرش، فاهمني؟ فانا اكلمكم في موضوع كتير زي ما قلت لكم، موضوع العنصريه. ان انا واقفه هنا الاتوبيس المفروض يعدي من هنا كده، المفروض يعدي من قدام الاتوبيس، لا هو عدى من هناك ولف. قلت لها، عملت لي كده بايديها هون. جه الراجل قلت له اتصل طبعا بيهم، قلت له انا طبعا ما عنديش وقت. عملت رحت جريت بقى، عديت الشارع بقى بعيد شويه يعني، ورحت وجيت عشان اخد الاتوبيس كام 25 بس. واقول لكم ربنا ينصر الفلسطيني وينصر القدس وينصر الاتوبيس 29 جاي. هقفل معاكم واقول لكم ان شاء الله ربنا ينصر المسلمين اجمعين.